الدقيقة 64 هدف للزمالك، الدقيقة 65 نزول شيكابالا، الدقيقة 66 الحكم بيلغي الهدف. سيبك بقى من ان شيكابالا بعدها ما لمس الكرة غير 3 4 مرات، عشان احنا عارفين ان شيكابالا حراق وشيكابالا موحوح، فمش عايزين نتكلم عنه. خلينا بقى نتكلم عن الحاج علاء. الحاج علاء ده خيره مغرقنا بقاله 4 سنين وما زال لغايه النهارده خيره بيغرقنا. ليه خيره مغرقك؟ لان في 2020 محمود علاء عمل اسيست تاريخي لمحمد مجدي قفشه وفوزنا بيه ببطوله افريقيا والقاضيه ممكن. النهارده احمد علاء بيجيب هدف في الدقيقه الاخيره للمقاولين قدام الزمالك وبيحتفل احتفال النسر بتاع النادي الاهلي. طب تخيل معايا كده زمان الحاج علاء مسك احمد ومحمود وقام مقطع لهم الكوره، كنا هنعمل ايه يا جدع؟ محمد عادل بتاع الاحتواء كان بيستميت على ان هو يحسب ضربه جزاء لنادي الزمالك، لدرجه ان هو بقى يعمل زوم لامير عمر عشان يقنعه بالعافيه، وامير عمر في الاخر قال له بقول لك انا مش مقتنع، فكك مني انا مش هحسبها. مميز في موضوع ان احنا بقينا نسمع صوت الحكم وهو بيتكلم مع الفار، عايزين بقى نسمع صوت الفار عشان تحلو كده يا رجل، عشان كميه ركلات الجزاء اللي انتوا خدتوها السنين اللي فاتت دي كلها لو في عدل اقسم بالله نصها هيتلغي. فتعالوا بقى ورينا هتكسبوا ازاي من غير احتواء. مهما بكاني بيجي لنا وقت اكيد وبفرح معاه من تاني،